كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايز مزيان في امان الله وحفظه. النهار ديالي كيفاش غادي يدوز؟ المهم جمعت شوية الدار، المهم كيف كتشوفوا كلشي جمعته، دوزت l'aspirateur، درت واحد la machine، درت واحد النشافه تنشف الكسوة. المهم الجو عندنا مغيم، ما قدرت لا نشر لا حتى شي حاجة، وكنجمع هكا في الدار هكا باش نحيد عليا بعدا. المهم واخا كانت الدار صبحت نقية، واخا هكا راكم عارفين كيفاش ملي كنصبحوا كيصبح شوية هنا شوية هنا. المهم داكشي جمعته. ايوا غادي ندخل دابا ن attaquer la cuisine ان شاء الله. ها نتوما معايا ان شاء الله في هذا النهار، شوفوا كيفاش غادي يدوز. ايوا بسم الله على بركة الله نبدا اختي مع هاد الكوزينة ونشوفوا شنو غادي نوجدوا لهم اليوم الفطور. المهم هاد النهار قلت غادي ندير لهم واحد الخبيزات ساهلين ماهلين ب la pâte feuilletée، كتشريوها واجدة، نتوما عارفين la pâte feuilletée حنا عندنا تبارك الله هنا موجودة، و même في المغرب ولا راه كيكونوا في les supermarchés، في مرجان، في اسواق السلام، في كارفور كتباع la pâte feuilletée. كتجيبيها وتخليها عندك في الثلاجة وتبقاي كل ما تحتاجيها تخرجيها. غادي نعمرها هنايا بكفيته وبصيله. المهم غتشوفوا la recette معايا. المهم هنا درت البصيله وشوية الزيت، غندير بزيره، شوية ديال سكينجبير، المعدنوس، وغادي ندير شوية ديال الشامبينيون، داك الشامبينيون الكحل كيجي زوين كيتواتى مع هاد la recette. وكفيته، وكندير معاها شوية ديال الشعرية الصينية، غير واحد الفتيفته هكا باش بحال اللي يجيني شوية مجموع وصافي. وبها غادي نعمر. المهم غتشوفوا المراحل. ومن غادي نجاوب واحد الاخوات بالنسبة للتساؤل ديالهم بالنسبة لل Thermomix. سولوني على حساب واش كيقشر الخضرة. بالنسبة اختي اللي سولتني على واش كيقشر الخضرة، داروا واحد الموس جديد اللي هو كديريه لتحت وكديري كيلو ديال البطاطا يقشرها لك، ديري خيزو يقشروا لك. انا ما عنديش داك الموس الصراحة ديال الله، يمكن كيدير شي 30 اورو ولا 35 اورو، مازال ما شريتوش، غير ما درتش راسي فيه وصافي. سؤال اخر اللي كيقولوا لي ال Thermomix ما فيه جوج يترو ديال العبار، راه فيه 2 يترو فما فوق، غير هو خاص تحبسي حدا واحد الشرطة اللي فيها maximum، ما خصكش تزيدي ولا قبل عاد ال maximum، حيت ملي كديري ترديه maximum راكي عارفه يقدر يفادلك، يقدر pour éviter داكشي كديريه نتيا في ال maximum. واحد المتتبعه قالت لي ال Thermomix كيصلح فقط للاسرة الصغيرة. كنجاوبك اختي وكنقول لك بلي لا، ماشي كيصلح غير الاسرة الصغيرة، كيصلح حتى للاسرة الكبيرة. علاش لا؟ غير هو كيف كنت هضرت لكم هذه شحال ان خص يكون عندك جوج ديال les bols، فعود ما يكون عندك غراف واحد ديري جوج الغرارف، وهكذا غتسهل عليك المأموريه. Alors البنات عندي هنايا كيف كتشوفوا في هذه المقيله درت شوية البصله، درت شوية المعدنوس وكفيته. غادي نزيد هنايا، انا نقلب لكم كاميرا. Alors هنايا البنات عندي ال champignons noirs، الفطر الاسود، هانتوما كيف كتشوفوا درتو هنايا يترقد، ها هو كتكون غير صغير وكيتنفخ، شوف تبارك الله قداش كيولي. غنقطع النص ديالو، ما غاديش نديرو كامل، غادي نخلي la soupe غدا، ندير la soupe ما غاديش نديرها اليوم، غادي نقطع النص ديالو نديرو هنايا في هذا الحشو، والنص الاخر غادي نخليه هنايا. هذه la liste ديال اوقات الافطار والامساك والفجر والعصر، المهم كاينه كاملة la liste ها هي ديال مركز الامام مالك للتربية والتعليم. كتشوف هنا عندي المقروط، ما وريتكمش المقروط، وهنايا عندي البليغات. بيت مغربي غادي تلقاي في هاد الوقيته ديال هاد الوقيته ديال العواشر ولا ديال العيد، غتلقاي بحال هكا هاد les boîtes هكا ديال رمضان وديال الشهيوات والمعسلات. وهنايا الشباكيه، انا نوريكم معايا الشباكيه. صراحة انا ما درتهاش، كومونديتها هاد العام والصراحة ما كانش والله البنات من غير المقروط والبليغات كياكلوهم، حاجة اخرى والله ما كياكلوها لي. وهاد الشباكيه درتها ليا انا فقط، ولا جا عندي شي حد كومونديتها من على برا. نوريكم حتى هي زوينة وهشيشه الصراحة، غنوريكم هانتوما تشوفوا زوينة البنات هشيشه، كديرها واحد السيدة. المهم راني دايرة واحد الطبيصل في الطبلة كيف قلت لكم، انا دائما كنوجد على تيساع الطبلة هكا باش ما نتفتنش في الوقيته ديال الفطور، الا خصني نحط اختي على تيساع في الطبلة. هانتوما تشوفوا دابا راه 3:15، وانايا راني حاطه الطبلة ديالي، هانتوما كتشوفوا واجدة كلشي. ها الفرشيطه، ها المعلقة، ها هذا، خاص غير الماس من بعد نحطهم. غير هنايا كنصوف العسل، ما بقيتش حيت عرفتو شحال جاني تبارك الله هشيش المقروط جا واعر بحال كل عام البنات، بحال كل عام، بحال كل عام. هانتوما شوفوا المقروط كيفاش جا، شوفوا شحال هشيش ومعلك معلك، جا غزال، جا غزال هاد العام المقروط. المهم كل عام كيصدق الصراحة الله، غير كديروا المقادير. ايه هو علاش قلت لكم ما بغيتش نديرو في شي بواطه ديال الميكا، لحقاش بكثرة الهزان شفتوا عرفتوا شحال تفتت لي. بالكم هنا درتو هنايا في هاد الجبانه ديال، حيت كنت كنطفي في العسل و direct كنديرو هنايا، هانتوما كتشوفوا خليتو هنايا exprès. علاش؟ لحقاش جا هشيش تبارك الله، جا هشيش بزاف، وإلا بقيت نحولو من هنا لهنا ما غادي نلقى ما نجمع فيه كيفاه. صافي خليتو هنايا وصافي. اختي شي كيفاش جا، جا غزال. المهم وحده كبيرة وحده صغيرة، غالب الله داكشي، هادشي اللي قدرني عليه الله. مملحات داكشي السخون اللي كيسخن كنحطو في اخر لحظة tout simplement. المهم هنايا درت هكا بريوات بالدجاج. كيف قلت لكم هذا العام ما درت والو congelé اختي، كل نهار ندير حاجة على قدي وفخي. بقى لي شوية ديال الورقة هنايا، عندي شوية د البطاطا مسلوقة، واحد 5 د الحبات شرملتهم بشوية الكمون، اللي بزار، شوية السودانية، شوية د القزبر معدنوس يعني اللي كيكون مجفف صافي. وكنديروا معاه شوية ديال ال fromage râpé وشوية ديال الجبن. الا عجبكم ندير لكم هذه الوصفة مرة اخرى، كيجيو واعرين ولد. هذه عندي هنا الكفيته اللي صوبتها معكم، زدت عليها داك الشامبينيون، الكفتة، شوية la vermicelle رقدتها غير واحد شوية. نتوما كتشوفوا انا ما عزيزاش عليا la vermicelle بزاف، تبان تجي باينة شوية. وغادي نعمرهم بلاتي. وهنا لا عندي la pâte feuilletée هي اللي غادي نعمر بها هذاك الكفيته و la vermicelle وال champignons. كيجيو بحال الخبيزات، كيجيو زوينين البنات ولدات، جربوهم على حسابي. كتجي و la pâte ساهله مهله، نتوما كتشريوها موجودة. وبالنسبة لواحد الاخت كانت سولاتني على كوكيدو، قالت لاختي راه هذاك كيجلس واحد المدة وكيمشي. صح انه كيجلس واحد المدة وكيمشي، ولكن راه واخا بلا كوكيدو اختي تقدري تستعملي الترموميكس، حيت نتوما تبارك الله surtout الناس المغرب راه كيجي واحد الكتاب مع الترموميكس اللي فيه الوصفات كاملين اللي قلبتي عليهم، وبلا دوك الوصفات يعني كتقدري ديري بزاف د les recettes بلا كوكيدو. انايا شخصيا والله اختي ما كنستعمل كوكيدو دائما، كنستعملو مرة في الزمان الا بغيت ندير la béchamel صراحة، ولا بغيت ندير البراونيز، ولا بغيت. اما اغلب الاوقات بحال الطحين، بحال العجين، بحال شنو نقول لك، هادو les vinaigrettes، les sauces، هادو كنديرهم بلا بلا يعني بلا كوكيدو. ماشي بالضروري خصو يكون عندك le code كوكيدو باش تقدمي بحال هذا الشيء. وكاين واحد l'application قلبي عليها، راني والله ما بقيت ثابتة على الاسم ديالها. هاد l'application فيها بحال كوكيدو، ولكن فيها نقول لك شي 60 وصفه ولا ماشي بزاف. وصفات اوروبية صراحة الله، ماشي وصفات مغربية. وانا كيف كنقولها وكنولي نركز عليها، الكتاب ديال تيرموميكس الناس ديال المغرب راه فيه كلشي تبارك الله. وشحال ما بغيتي تقدري عاوتاني تشري كتوبة اللي كاينين ديال تيرموميكس، تقدر اختي غير اليوتيوب والله العظيم راه كاين اخوات اللي دايرين قنوات ديال فقط ديال تيرموميكس، كيديروا حطوا وصفات ديال تيرموميكس، تبعيهم مغربيات لبنانيات وحتى اوروبيات. يعني كاين ما يدار بلا كوكيدو. 160 درجه هذاك الشيء اللي يحتاجو صراحة. واخا مبقاش الوقت بزاف، ولكن خصني نهضر لكم بزاف على ال air fryer. شي حاجة اللي top top top، شي حاجة اللي غادي تسهل عليك رمضان وتسهل عليك الحياة. انا قلت لكم وليت كنفرح لهاد الحوايج ديال الكوزينة واللي يسهلوا عليا الحياة، يعني يسهلوا عليا الخدمة. وهذا ان شاء الله غادي ندير لكم به des recettes واعرين وساهلين وصحيين، حيت هذا غير الهواء كيدور باش كيطيب لنا الحويجات ديالنا. المهم ما نقول لكمش، البارح كنت درت واحد هكا des mini baguettes، ها هما يسخنوا. وهذا واحد ال morceau ديال الكراطه. سخنتهم.